قالت لي صافي الله يجازيك بخير، ومشى معاها حتى لحدا الدار فين ساكنين. صافي وتفرقت معاه وخديت النمرة ديال السيد. جاتني النمرة ديال السيد الله يجازيه بخير، عيط ليه السلام السلام مالك ولدي، عيط ليه قلت ليه شنو كاين شنو كاين، قلت ليه الله يجازيك بخير. قال لي بلاتي. une fois بدا دار لي التشخيص عاوتاني طحت. الهضرة اللي كنقول الهضرة اللي كنقول هي اللي كنقول. عاوتاني هاد الهضرة اللي كنت في الدار في الدار قلتيها عاوتاني في الدار في الدار عند اختي، وطحت عاوتاني. دار لي التشخيص المرة الاولى، وعاوتاني دار معايا الحصة الثانية نفس المشكل، الحصة الثالثة ولقى عندي يعني داك الشيء كاين، يعني داك الشيء. قال لي صافي، كنقول راه داك الشيء راه كاين هنا وكاين هنا وكاين هنا، وحتى الناس اللي دايرين داك الشيء. جبد لك الاسماء ديالك. Déjà انا الاسماء ملي طحت عرفتهم في الجامع، كلشي تفرش. راه قلت لك كون كنت زعما انا في البلاد راه الناس هذوك الناس اللي دايرين هذا الشيء راه غيتفرشوا، حيت كنغوت وكلشي تفرش. لا ما تقول اسمي، قلتي لي ما بغيتش تقول الاسماء. لا حيت انا راه مركت غير الجنس ديالهم شكون هما. شوف اخويا انا راه مركت نقول السميات ديالهم وما بغيتش في بلاصتهم، ما بغيتش، ما خصنيش نقول. قلتي لي جوج عيالات وراجل. وراجل هما اللي دايرين هادشي. كتشوفوا هاد السيد؟ هما كنشوفهم، وهما الا شافوني في هذا الفيديو راه غيعرفوا ريوسهم، فهمتي. وانت هاد السيد هذا اللي ساحر ليك كتشوفو؟ كنشوفو ديما كنشوفو. سبحان الله العظيم. الحاجة اللي الامر اللي جاني غريب هو ملي كنمشي للجامع كنلقاه كيصلي. كيصلي عادي. كيصلي عادي. وكنقول دابا شوف ملي اكتشفت هاد الحقيقة هادي وكنتفكر وكنقول دابا شوف دابا هاد السيد هذا كيمشي للجامع علاش كيصلي وعلاش كيعذب راسو؟ مادام انت مشيتي درتي يدك في الشيطان ودرتي هذا العمل ديال الشيطان ودمرتي واحد ودمرتي معاه العائلة ديالو، اش من الصلاة؟ استغفر الله ربي العظيم. اش من صلاة؟ واش بنادم بعدا يصلح الغلط اللي دار بينه وبين الله. واحد الان باقي كتعاني انت؟ الحمد لله ماشي بحال كما كنت، ولكن خرجت من الازمة، فهمتي. كنت في واحد الازمة بزاف، كنت في ازمة نفسية وكنت داخل في اكتئاب بزاف ديال الحوايج، ولكن الحمد لله هادشي بالفضل ديال داك الراقي والله عز وجل صافي خرجت من ديك الازمة وليت بخير. وبالصلاه. وبالصلاه الحمد لله. مشيتي صليتي هذاك النهار الفجر كره واقيلا ما تعرفتش شكون اللي دار ليه. الحمد لله ربي ملي بغى يبين هاد سميتو هاد الحقيقة هادي راه بين هذاك النهار. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله. ايوا هادشي اللي كاين. وانا كنصح الناس ما يتيقوش بزاف، فهمتي، الا غير.